السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. ان شاء الله غادي نكملوا لو موديول ديالنا ديال تريتمون دو سينيال، وغادي نشوفوا واحد الشابيتر جديدة اللي هي من سينيال كونتيني غادي نحولوه لسينيال النيميريك. واول حاجه غادي نشوفوا ليشونتيوناج، هما اهم حاجه، وغادي نشوفوا كيفاش غادي يخدموا ونشوفوا القواعد ديالهم. من بعد غادي ندوزو لدي زيكزارسيس. دونك ليشونتيوناج ان شاء الله غادي نساليو هاد لي شابيتر كاملين ديال تريتمون سينيال، غادي نديرو دي فيديو فيهم لي تي دي وفيهم لي زيكزام. دونك ليشونتيوناج هو واحد البريلوفمون sur le signal continu, كيكون واحد le signal continu de valeur S de t، و داك t à l'instant à des instants donnés. هاد لي انستون هما تي ان. عاد غادي نشوفو كيفاش. دونك هاد ليشونتيوناج هذا كيكون واحد، ها هو هذا ايشونتيوناج كندخلو له واحد البيريود كي دايره ديال ليشونتيوناج اللي غنسميوها تي او، بيريود ديال ليشونتيوناج اللي غادي نسميوها او. مزيان. وهادي يدخل واحد لو سينيال اوريجينال اللي كنا كنخدمو فيه حنايا، السينيال اللي كنا ديجا شفنا اكس دو تي، اما كاري اما تريونغل، اما رحنا شفناهم في لي زيكزارسيس وفي لي كور ديالنا ديال لي شابيتر الاخرين. وشنو غادي يخرج لنا؟ واحد لو سينيال نيميريك. هاد لو سينيال نيميريك هو اكس او دو تي، ça veut dire x échantillonné. x échantillonné égale à x n t e. غادي نشوفوا كيفاش هذه القاعده ديال الاكس échantillonné. دونك لو سينيال échantillonné غادي نمسحوا هادشي هذا. غادي نشوفوا القواعد ديالنا اللي غادي نحتاجو في هاد لو سينيال هذا. دونك شنو هو هاد لو سينيال اكس او دو تي؟ اكس او دو تي ايغال اكس دو تي، واحد لو سينيال ديالنا غادي نضربوه في لو بان دو ديراك. راه حنا كنا شفنا لو بان دو ديراك ان من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني ديال ديراك، ديال ديراك دو تي موان ان تي او. مزيان. دونك لو سينيال ديالنا كيكون على هاد الشكل هذا، على مثلا هاد الشكل، هذا هو اكس دو تي. و هنايا غادي يكون عندنا لو بان دو ديراك. شنو كنا قلنا عليه؟ المشطر هو كيكون هكا. هادو هما لي بان دو ديراك. دونك هي هادي نضربو هادي في هادي، شنو غادي يولي لنا؟ واحد السينيال داير بحال هكا. هذا هو اكس او دو تي، هو غادي يولي لنا هكا، وغادي يجيو لي بان دو ديراك غادي يكونوا هكا بحال هكا. مزيان. دونك شنو هي القاعده ديالنا؟ القاعده ديال هاد اكس او دو تي ايغال ا لا سوم. دابا هي شنو قلنا؟ ها هي هذه القاعده، هي اكس دو تي لا سوم ديال ديراك فوا لو بان دي ديراك دو تي موان ان تي او. ولكن حنايا هي هادي نضربو هاد السينيال في هاد السينيال غادي يولي لنا هكا اللي هو اكس او دو تي. دونك ايغال اوسي اكس غادي تدخلنا في لا سوم، غادي تولي لنا اكس ان فوا تي او فوا ديراك ديال تي موان ان تي او. دونك غادي تبقى ديراك دو تي موان ان تي او، ولكن هاد اكس دو تي غادي تدخل حتى هي، حيت غادي تولي لنا حتى هي ايشونتيوني. دونك غادي تولي لنا هادي. دونك هاد ليكسبرسيون عندنا دو اكسبرسيون، اكس او دو تي كتساوي لنا السينيال ديالنا في لو بان دو ديراك، وكتساوي لنا لا سوم دو اكس ان دو تي او فوا ديراك دو تي موان ان تي او. هاد الجوج هادو مهمين بزاف، خصكم تعقلوا عليهم باش هادي نخدمو فيهم بزاف. دونك غادي نشدو هادي وغادي نديرو لها لا ترانسفورمي دو فوريي ديالها. ترانسفورمي دو فوريي غادي نشوفو راه حنا خدمنا دي زيكزارسيس على هاد لي ترانسفورمي دو فوريي، وغادي نزيدو نخدمو دي زيكزارسيس واحد اخرين كثر. دونك غادي نشوفو شنو هو اكس او دو اف. حنايا عندنا طومبوريل، دونك غادي نمشيو للفريكونسيال، هي لا ترانسفورمي دو فوريي ديال هادشي كامل ديال اكس دو تي فوا لا سوم دو ديراك دو تي موان ان تي او. هذا هو لا ترانسفورمي دو فوريي. ولكن
إلا بغينا نفرقوها هي لا ترانسفورمي دو فوريي ديال إكس دو تي كونفولوم على ترانسفورمي دو فوريي ديال ديراك لو بان دو ديراك ديال من موان لانفيني حتى بليس لانفيني تي موان ان تي او. دونك لا ترانسفورمي دو فوريي ديال إكس دو تي هي إكس دو إف كونفولو مع لا ترانسفورمي دو فوريي ديال لو بان دو ديراك اللي هي كنا شفناها في القواعد في الفيديو الاخرين هي اف او لا سوم من ديال ديراك من موان لانفيني بلس لانفيني ديال ديراك دو تي موان ان اف او. شنو هي هاد الاف او؟ هو الفريكونس اشانتيوني. هاد تي او هي لا بيريود اشانتيوني. مزيان دابا شنو غادي نديرو القاعده ديال كونفولي شنو اف او غادي تخرج دونك غادي تولي لنا هي اكس حيت كونفولي مع هاد ديراك غادي تولي لنا هي لا سوم ديال اكس كنشدو هاد عفوا هادي اف حيت درنا لها ترانسفورمي دو فوريي كنشدو هاد لا فالور هادي اللي عندنا في ديراك كنعوضوها في اف دونك غادي تولي لنا هنايا غادي نحطوها هنا غادي تولي لنا اف موان ان اف او دونك هادي هي اكس او دو اف حتى هي نبغيكم تعقلوا عليها مزيان. دابا شفنا لا ترانسفورمي دو فوريي ديالها. دابا غادي نمشيو نشوفو لانتربريتاسيون دو سينيال ديال هاد لو سبيكتر هذا كيفاش غادي نديرو نخدمو. غادي نديرو واحد ليكزامبل بسيط باش غادي نفهمو كيفاش. نديرو interprétation du spectre XE de T. XE de T. Soit, غادي نشوفو واحد ال X de T signal réel à spectre borné. شوفو كيف ما كان هاد لو سينيال هذا. شوفو مثلا هذا تريونغل على هاد الشكل فيه موان اف ماكس حتى الاف ماكس ها هو هذا راه بورني دونك بورني. غادي نشوفو اكس او دو اف. اكس او دو اف شنو عندنا قلنا هي اف او لا سوم ديال اكس دو اف موان ان اف او ديجا حسبناها ياك. دابا غادي نشوفو الحالات ديالها. غادي نشوفوها في لو كا دو ان ايكال 0 و ان ايكال 1 و ان ايكال موان 1. هاد الحالات بثلاثه غادي نطريطيوهم. دابا سي اف او سوبيريور ايكال ا 2 اف ماكس. شنو هي اف او؟ هو قلنا الفريكونس اشانتيوني. مزيان غادي نشوفو كيفاش. غادي نحطو الشكل ديالنا هو هذا. غادي نشوفو غادي نديرو ال n ايكال 0. الا كانت n ايكال 0 غتجينا هنايا x حيت هاد x حنايا خديناها هي التريونغل. دونك الا درنا لها ايكال 0 غتجينا x دو f دونك غتجينا فلاكس هنايا هذه هي n ايكال 0 غتجينا هكا. الا عطينا ال n ايكال 1 الا عطينا n ايكال 1 غتجينا x دو f موان f e وكنديروا لها ايكال 0 دونك اف غتعطينا هي اف او دونك غتجينا هنايا اف او ها هي دي اف او هاكا. دونك هادي ان ايكال 1 ها هي دي غادي نديروها هنايا. عاوتاني الا عطيناها الموان 1 غتجينا هي بلس و الا دونك اف بلس اف او ايكال 0 دونك اف ايكال موان اف او. هادي تجينا هنايا الموان 1 غادي يكون هنا غادي يجينا تريونغل هكا هتجينا هنا موان اف او. دونك علاش درناها هنايا حيت حنايا عندنا الكونديسيون سي اف او سوبيريور ايكال 2 اف ماكس. شنو هي اف ماكس؟ ها هي دي عندنا هنايا موان اف ماكس وهنايا اف ماكس. دونك شنو هي ها هي دي اف او راها كبيره على ها هي دي اف او كبيره على اف ماكس عليها جاتنا هنايا. دونك مزيان دابا غادي نشوفو سي اف او inférieur ماشي égal inférieur à 2 f max. مزيان الا كانت inférieur à 2 f max الا جينا نحطو الشكل ديالنا غادي يكون عندنا n égal à 0 غتجينا هي هادي ها هي دي هنايا موان f max وهنايا f max ولكن هنايا f e راها صغر من 2 f max دونك راه غادي تكون هنايا ها هي دي. دونك الا جات هتجينا هنايا
اف او تجينا هكا، عفوا حيت الا خديناها تجينا هكا، ها هي دي اف او، وهنايا موان اف او، موان اف او. دونك شنو كنلاحظوا هنايا؟ لقينا واحد لو ريكوفرومون، بحال لو ريكوفرومون هادي تجينا واحد لو سينيال بحال هكا. شنو هادي يجي؟ هادي يجي واحد التيوريم سميتها تيوريم دو شانون. تيوريم دو شانون هادي تقول، ها هي دي تيوريم دو شانون، de Shannon pour échantillonner un signal sans perte d'information. Je me perdais les informations. Il faut que FE supérieur ou égal à 2F max. Il a ma كانش هاد la condition هادي، donc Shannon n'est pas respecté. ولكن إلا كانت FE inférieur à 2F max, il est impossible de trouver le spectre X de T. Donc Shannon n'est pas respecté. ولكن في هاد القضية هادي راه Shannon respecté. donc غادي نشوفوا واحد لي زيكزيرسيس عليهم من بعد ما نشوفوا هاد لي زيكزيرسيس نكملوا الكور ديالنا دغيا وغادي ندوزو نشوفوا واحد ليكزامبل ديال ليكزيرسيس. دونك غادي نشوفوا دابا لا reconstruction. شنو كتقول؟ si on respecte la condition de Shannon, il a qu'un Shannon respecté, ça veut dire FE, ça veut dire la fréquence échantillonnée supérieure à 2F max. Il suffit de prendre la transformée de Fourier inverse de motif de base. غادي نشوفوا كيفاش XE de F. دونك هادي XE de F اللي غادي تكون عندنا غادي ناخذوا لها واحد الترانسفورمي دو فوريي انفيرس ديالها. دونك الا كان عندنا هاد شانون ريسبكتي، دونك X عندنا واحد X de F واحد لو سينيال في الدومين فريكونسيال. دونك هادي تكون عندنا هي XE de F هو واحد X échantillonné fois Pi de FE de F. شنو هي؟ هذا هو اللي كنقول الكاري ديالنا. دونك هذا والبيريود ديالو هي FE، ça veut dire moins FE sur 2 FE sur 2. مزيان. دابا X de T هي لا ترانسفورمي فوريي موان 1 ديال هذه. شنو هنايا غادي يكون كونفولو، حيت من طومبوريل فريكونسيال دائما كنحولهم من البوان هادي تولي كونفولي والكونفولي هادي تولي بوان. مزيان. دونك هي لا ترانسفورمي دو فوريي ديال اكس او هي هادي فوا لا ترانسفورمي دو فوريي موان 1 ديال لو كاري ديال اف او ديال اف، وهاد اف او قلنا هي لا فريكونس ايشانتيوني. دونك شنو غادي نديرو x de t هي لا ترانسفورمي دو فوريي موان 1. وشنو كنا شفنا x او دو t؟ شنو هي x او دو t؟ هي الى خصكم اللي عاد دابا شفنا في الكور هي اف او فوا لا سوم ديال x دو f موان n f e. مزيان. دونك هي هادي كونفولي مع لا ترانسفورمي دو فوريي موان 1 ديال لو كاري دو اف او دو اف. مزيان. دونك دابا شفنا كيفاش غادي نشوفوا كيفاش هاد لا ترانسفورمي دو فوريي هادي كيفاش غادي نديروا لها هاد لا ترانسفورمي دو فوريي هي هادي. غادي نمشيو x دو f موان ان اف او. غادي نوريكم كيفاش غادي نوصلوا لها. شنو هي هادي؟ هي x دو f هي باش نتبسط لكم هي x دو f كونفولي مع لا سون ديال ديراك دو f موان ان اف او.
ياك هي هذه اللي كنرجعوها، هي كتكون كونفولي، كنشدو هذه كنعوضوها هنايا، كتجينا هي لا سوم ديال اكس دو اف موان ان اف او. مزيان. دابا حنايا بغينا نديرو لها لا ترانسفورمي د فوري. لا ترانسفورمي د فوري شنو هادي تجينا هي لا ترانسفورمي د فوري ديال هادي كونفولي، هادي تولي لنا بوان لا ترانسفورمي د فوري ديال هادي. مزيان. دونك لا ترانسفورمي د فوري ديال اكس دو اف هي اكس دو تي فوا، حيت هادي الكونفولي غتولي لنا بوان لا ترانسفورمي د فوري ديال هادي. وشنو هي لا ترانسفورمي د فوري ديال هادي؟ هي تي او لا سوم ديال ديراك دو اف دو تي عفوا دو تي موان ان تي او. مزيان. دابا مفهومه. غادي نجيو غادي نحطوها هنايا، غادي نمسحوها هادي هي وضحت لكم باش ما تلفوش. دونك هادي تجينا هنايا، تجينا هي اكس دو تي فوا تي او دي لا سوم دو ديراك دو تي موان ان تي او. شنو هنايا؟ كونفولي. مزيان. كونفولي ديال لا ترانسفورمي د فوري موان ان ديال بي، دونك ديال لو كاري دو اف او دو تي. دونك شنو هي هاد لا ترانسفورمي د فوري ديالها؟ شنو كنا شفنا في القاعده ديالها؟ هي لو سينوس كاردينال ديال بي تي اف او. بي تي اف او. ولكن الا بغينا غادي نجيو غادي نديرو لها، حيت السينوس كاردينال ديال اكس هي سينوس ديال اكس على اكس. دونك السينوس كاردينال ديال هادي هي السينوس ديال هادي على هادي بي تي اف او. مزيان. هي الا رجعتو للكور ديالكم والشرح اللي شرحنا في الفيديو ديال الترانسفورمي د فوريه غادي تلقاو هاد القاعده هادي. دونك الا جينا وعوضناها هنايا هتجينا هي سينوس ديال بي تي اف او على بي تي اف او. مزيان. دابا متفقين. دونك هنايا نسينا هاد الاف او هادي تخرج لنا تجينا هنايا، ها هي هادي اف او. هاد الاف او هادي تمشي مع هاد الاف او، ها هي هادي غنزولوها. دونك هادي تبقى لنا هادي اللي هي اكس عفوا وهذا اكس دو تي. هانتوما لاحظوا اكس دو تي فوا لا سوم ديال ديراك دو تي موان ان تي او. شنو هي قلنا؟ حيت حنايا اكس او، حيت هاد الاكس او دو تي فيها جوج، هي اكس دو تي فوا لا سوم دو ديراك دو تي موان ان تي او، وهي اوسي لا سوم دو اكس ان تي او ديراك دو تي موان ان تي او. دونك غادي نجيو نعوضو هنايا هي لا سوم دو اكس دو ان تي او فوا ديراك دو تي موان ان تي او. مزيان. غادي نديرو لها الكونفولو مع هاد لو سينوس بي تي اف او سور بي تي. دابا هي غادي نشوفو الكونفولو ديال هادي مع هادي. شنو غادي تولي لنا؟ هي ديراك هي لا سوم هاد تي او هادي نسينا هادي نديروها هنايا تي او، هنايا تي او لا سوم دو اكس ان تي او. ما غاديش نهضرو معاها، غادي نشوفو الكونفولو ديال هاد ديراك مع هادي. دونك اي تي موان ان تي او شفنا هادشي تي غادي نعوضوها تما ياك. دونك غادي تجينا فوا، حيت الكونفولي صافي دخلناها، دونك غادي تجينا فوا ها هي دي سينوس ديال بي اف او، ها هي دي فاكتور دو تي موان ان تي او sur بي فاكتور دو تي موان ان تي او. مزيان. دونك هذه هي لا ترانسفورمي دو فوريي موان ان اللي شفناها دابا. ها هي هادي. دونك هذه هي اكس دو تي ديالنا لو سينيال اللي رجعنا له، حيت كانت عندنا ها هي دي اكس اف دو تي، رجعت لنا ها هي دي هي اكس دو تي. دابا غادي نشوفو دي زيكزارسيس على هادشي، وغادي نشوفو في داك ليكزارسيس غادي ندخلو واحد القاعده اللي ما غاديش نشوفوها دابا في الكور، حتى القاعده عاد غادي نشوفوها مزيان. دونك هادشي كامل نزولوه وغادي نشوفو ليكزارسيس ديالنا. هاد ليكزارسيس هذا غادي يبين لنا هادشي هذا كامل اللي كنا كنصوبوه، هاد القواعد وكلشي غادي يبينوا لنا. وغادي نزيدو في فيديوهات واحد اخرين غادي نزيدو دي زيكزارسيس بزاف على هادشي باش توليو فاهمينو مزيان. دونك غادي نشوفو غير واحد ليكزارسيس بسيط.
هادي يعطيونا واحد الشكل فيه هذا فيه لو بان دو ديراك هادي تكون هنايا بان دو ديراك هنايا دونك هادي تكون موان دو اف زيرو وهنايا دو اف زيرو هنا اف زيرو وهنا موان اف زيرو متفقين. دونك مزيان دابا هادي نشوفو هادي يقولوا لنا صوبوا ليا لو سينيال ديالنا اللي هو ديال هادي ديال ديراك. دونك شنو هو سافو دير هادي شنو هي هاد لو سينيال هو اكس دو تي. دابا حنايا فيه هادي نعتبرو هاد اكس دو تي هذا فيه ا دو تي بلس بي دو تي. بي دو تي هو هذا ا دو تي هو هذا و بي دو تي هو هذا. دونك بي دو تي الا بغينا نصوبوها هي وهنايا غادي نعطيو لامبليتود ان دومي. دونك هي ان دومي فوا شنو هنايا ديراك ديال ديال اف موان دو اف زيرو بلس ديراك دو اف موان بلس حيت الموان غادي تولي لنا بلس دو اف زيرو. شنو هاد القاعده كتفكركم بغينا بي دو اف هي الكوسينوس حيت الكوسينوس ديال دو بي اف زيرو تي شنو هي ان دومي ديراك دو اف موان اف زيرو بلس ديراك دو اف بلس اف زيرو. مزيان دونك هنايا هي اف زيرو دونك الكوسينوس دو بي اف زيرو تي. دونك دابا هاد دو بي كوسينوس دو بي اف زيرو هاد اف زيرو حنايا عندنا شنو عندنا دو اف زيرو غادي تولي لنا دو اف زيرو فوا تي. مزيان هاد دو اف زيرو مع دو غادي تولي لنا 4 بي اف زيرو. دونك غادي تولي لنا 4 بي اف زيرو تي. دونك ها هي دي بي دو اف هي هادي ديالنا. دونك اكس دو تي هادي نشوفو بعدا هادي نشوفو واحد القضيه هادي يعطيونا في السؤال. في السؤال هادي يقولوا لنا اون échantillonne x de t à la fréquence fe égale à 3f0. donc هادي يعطيونا الفريكونس échantillonnée هادي يعطيونا égale à 3f0 وهادي نشوفو قالك ريبريزونتي في هادي يقول لنا ريبريزونتي لو سبيكتر دو سينيال échantillonné. donc هادي نريبريزونتيو هاد لو سبيكتر دو سينيال échantillonné هادي نجيو هكا ها هي دي اكس او دو اف. هادي نشوفو اكس او دو اف شنو حنايا عطاونا هادي هكا ها هي دي على هاد الشكل. نصغروها شويه باش يكفينا اسباس. دونك عطاوه لنا على هاد الشكل هذا هنايا موان اف زيرو وهنايا هادي يكون عندنا اف زيرو. هنايا عندنا موان دو اف زيرو وهنايا دو اف زيرو. مزيان وهنايا قلنا ان دومي لامبليتود ان دومي. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو انشونسيونير. نشوفو كيفاش اول نمسحو هادشي هذا باش يعطينا ليسباس. دابا حنايا غادي نمشيو للسينيال ديالنا الاول اللي هو هذا. شنو هو حنايا عندنا اكس او دو تي. اول قاعده اللي عطاونا هي اكس دو تي فوا لو بان دو ديراك اللي هو ديراك دو اف موان ان تي او. دونك لا ترانسفورمي دو فوريي ديالها اللي هي اكس او دو اف حيت حنايا باغيين اكس او دو اف اللي هي اكس دو تي. ترانسفورمي دو فوريي ديالها تجينا هي اكس دو اف ديراك كونفولي مع لا ترانسفورمي دو فوريي ديال هاد لو بان دو ديراك. لو بان دو ديراك اللي هي اف او فوا لا سوم دو اف موان ان اف او. متفقين معايا؟ دونك هادي تجينا حنايا هادي شنو عندنا حنايا الا جينا نخدمو هي بهاد لو تريونغل هذا هي بهذا هادي جينا هو لو تريونغل دو اف. متفقين معايا هو لو تريونغل دو اف. دونك هادي تجينا اف او هادي كونفولي مع هادي تجينا هي لا سوم ديال لو تريونغل هادي نعوضوها في الاف. دونك هادي تجينا هي تريونغل دو اف موان ان اف او. دابا غادي نشوفو الحالات ديالنا n égale à 0 و لو كا دو n égale à 1 و لو كا دو n égale à moins 1. دابا غادي نشوفو لو كا دو n égale à 0. الا جينا وعطينا لو كا دو n égale à 0 هنايا جينا اف او ديراك دو اف موان 0. دونك هادي تجينا هنايا في السونتر. ها هي دي جاتنا في السونتر ها هي دي ديالنا ها هي مصوبينها. دابا غادي نشوفو
الحالة ديال n إيكال 1 إلا جينا وعطيناها n إيكال 1 شنو تجينا f موان f e موان f e دونك اللي هي f موان f e إيكال 0 تجينا f إيكال f e دونك هادي تجينا هنايا وشنو حنايا عطاونا f e هي 3 f 0 3 f 0 دونك هادي تجينا هنايا 3 f 0 بويسك انها البيريود ديالها من موان اف 0 ل اف 0 دونك هادي تجينا غنقصو موان اف 0 تجينا 2 اف 0 ها هي هادي وغنزيدو اف 0 تجينا هي 4 اف 0 دونك ها هو هذا هادي يجينا على هاد الشكل. دابا لو كا ديال اف ان ايكال موان 1 هاد تجينا الموان مع الموان تجينا بلس دونك هاد تجينا اف بلس اف او ها هي هادي هادي تجينا هنايا هادي تجينا اف بلس اف او دونك هادي تجينا موان اف او وشنو هي موان اف او هي موان 3 اف 0 حيت اف او ايكال 3 اف 0 جينا موان 3 اف 0 وهذه جينا على هاد الشكل هذا وهنايا موان 4 اف 0 حتى موان 2 اف 0 ها هو هذا. دابا غادي ندوزو نصوبو هادي ديالنا شنو حنايا الا بغيتو نقتصدوها على وحده ولا بجوجهم في دقه وحده. دونك شنو هو لو سينيال ديالنا اللي كنا حسبنا هو قلنا بي دو تي دونك اكس او دو تي قلنا هي بي دو تي فوا لا سوم ديال ديراك دو اف موان ان اف موان ان تي او عفوا تي موان ان تي او. و الا بغينا اكس او دو اف راه حنا ديجا حسبنا بي دو اف. شنو هي بي دو اف عندنا هي ان دومي ديالاش ديال ديراك دو اف موان 2 اف 0 بلس ديراك دو اف بلس 2 اف 0 فوا حيت حنايا هادي كونفولو مع اف او هاجينا هنايا اف او ديراك لو بان دو ديراك دو اف موان ان اف او متفقين معايا. دونك هادي الكونفولو هادي تدخل ليهم كاملين هادي تجينا هي اف او سور 2 هاجينا هنايا ديراك دو اف هادي نجيو نعوضوها ب اف موان ان اف او اف موان ان اف او متفقين معايا موان 2 اف 0 بلس ديراك دو اف هادي نعوضوها ب اف موان ان اف او حيت عندنا كونفولو بلس 2 عفوا اف موان ان اف او بلس 2 اف 0 حيت شدينا عوضناها هذه الاف وبقات لنا بلس 2 اف 0 زدناها. دابا غادي نشوفوا الحاله ديال ان ايكال 0 و 1 و ديال موان 1. الا عطينا الاف الان ايكال 0 غتجينا اف موان 2 اف 0 اف موان 2 اف 0 راه حنا ديجا صوبناها هي 2 اف 0 عاوتاني اف الا عطينا لها هذه 0 غتجينا اف بلس 2 اف 0 وهي هذه. دابا غادي نشوفوا ديال ايكال 1 الا عطينا الان ايكال 1 شنو غتجينا هي اف موان اف او حيت الان موان اف او موان 2 اف 0 وشنو حنايا عندنا اف او هي 3 اف 0 غادي نمسحوها وغادي نعوضوها ب 3 اف 0 غتجينا هي اف موان 4 اف 0 دونك غتجينا اف موان 4 اف 0 دونك البان دو ديراك ديالنا او لو بان دو ديراك غادي تجينا فين في 4 اف 0 4 اف 0 هي هادي ها هي هادي دونك ها هي هادي ديال ان ايكال 1. دابا نعوضوها بموان 1 هتجينا هي هنايا بلس دونك هتجينا هي اف بلس 3 اف 0 موان 2 اف 0 3 موان 2 هي 1 3 موان 2 هي 1 دونك غادي تجينا هنايا متفقين مزيان. دابا غادي نشوفوا عطيناها الان وعطيناها الموان 1 دابا غادي نمشيو نشوفوا هنايا نعطيوها الان ونعطيوها الموان 1 عاوتاني الا عطيناها هنايا مسحوا هادي غتجينا هي اف موان 3 اف 0 حيت اف او هي 3 اف 0 بلس 2 اف 0 غادي تجينا هي اف موان 3 بلس 2 موان 3 بلس 2 هي موان 1 دونك هي موان اف 0 غتجينا هنايا حيت موان اف 0 اف موان اف 0 ايكال 0 دونك اف ايكال اف 0 غتجينا هنايا عاوتاني نعطيوها الان الموان 1 دونك غتجينا بلس هنا دونك بلس مع البلس هي بلس 3 اف 0 مع بلس
هذا غادي يجينا هي 5 F0. دونك 5 F0 غادي يجينا هنايا 5 F0. عفوا هادي الى شفنا الى رجعنا لهنايا الى درنا F موان F E اللي هي 3 F0 موان 2 F0 غادي تجينا هي موان 5. دونك هنايا تجينا موان 5. هي دي موان 5 F0 تجينا هكا. دونك هذا هو الرسم ديالنا. دابا هادي يعطيونا واحد السؤال قال لك représenter le spectre de signal reconstruit XR de T obtenu par le filtre passe-bas d'il y a la fréquence de coupure 3 F0 sur 2. شنو هو XR de T؟ هذه هي البارتيه اللي قلت لكم ما نشرحوهاش في الكور تنشرحوها هنايا. دونك هو ديزونشونتيوناج. دونك كنكونوا مصوبين ليشونتيوناج وكنرجعوا نفيريفيو باش نشوفوا واش شانون ريسبكتي ولا ماشي ريسبكتي. غادي نشوفوا كيفاش. دابا اكس ار دو تي قالوا لك لا فالور ديالها هي ديال الفريكونس باس با هي 3 اف 0 سور 2. دونك غادي نمشيو ل 3 اف 0 سور 2 هي موان 1.5. دونك غادي تجينا هنايا ها هي دي. دونك 3 اف 0 سور 2 موان 3 اف 0 سور 2 غادي تجينا هكا. لامبليتود ديالها دائما ايكال 1. دونك ها هي دي. دونك شنو خدينا؟ هذا هو اكس ار دو تي. دونك هذا هو اكس ار دو اف. عفوا هذا هو اكس ار دو اف، ولكن هما قالوا لنا اكس ار دو تي. دونك غادي نشدو هذه وغادي نصوبوا لها اكس ار دو تي. شنو هو خرج لنا دابا؟ هادشي كامل اللي صوبناه ما غاديش نحتاجوه، غادي نزولوه. غادي نبقاو محتاجين هي هاد البيريود هادي اللي هي اكس ار دو تي. نزولو هادي اكس ار دو اف. عفوا دابا حنايا غادي نجيو غادي نصوبوا لها اكس ار دو تي. شنو هي؟ بعدا نكتبوا اكس ار دو اف. شنو هي اكس ار دو اف ديالنا؟ هي هادي اللي قلنا ديجا في ليكزارسيس انها هي ا دو تي ا دو اف. عفوا ا دو اف بلس شنو؟ بلس ديراك de f moins f0 plus 1 fois 1 demi plus Dirac de f moins plus f0. مزيان. دونك x r de t ديالنا x r de t شنو هي a de t حيت a de f غتولي لنا هي a de t plus شنو هي هذه؟ هي الكوسينوس دو بي f0 t. دونك هذه هي x r de t. وشنو هي x دو t ديالنا؟ كانت هي a دو t بلس b دو t. راه شفنا في ليكزارسيس هي a دو t بلس b دو t. وشنو هي b دو t اللي لقينا حنايا؟ الا عقلتو هي الكوسينوس. خصكم تنوطيو هادشي باش هذا هي الكوسينوس ديال 4 بي f0 t. دونك هادي ماشي هي هادي. دونك ديفيرون. علاش؟ حيت هادي 2 بي f0 t وهادي 4 بي f0 t. دونك هي كنلقاو x r دو t différent de x de t. Donc Shannon n'a pas respecté. مزيان. هذا هو l'échantillonnage ديالنا. دونك غادي نحاولوا نديرو دي زيكزارسيس في الفيديوهات الجايين في كاع هادشي، في كاع لي كور اللي شفنا. والتوفيق، الله يوفق ان شاء الله.